هاي السلام عليكم هاد فاميلي، فيديو جديد وشعارنا اكيد اعلى النقاط بالعقل والنشاط. ابراهيم المرضي، كل شيء سهل صعيب غير البدو. والان 3 2 1 راك البدو. وصلنا الفيديو رقم 4 من كور continuité d'une fonction numérique. غنأتاكو فيه calcul des limites. نبداو بالغابيل تري امبورطون ديال اهم القواعد اللي شفتو العام الفايت واللي غتنفعنا في هاد الفقره ديال calcul des limites. La limite de x lors x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance n est égal quoi؟ est égal plus l'infini. بمعنى قالك x ملي يكون غادي هو تيكبر، فإلا كانت عندنا واحد الفونكسيون هي x على بيسونس n اوتوماتيكمون غتعطي واحد الريزولطا اللي هي كبيره بلس لانفيني. مثلا x على بيسونس 2 بلس لانفيني على بيسونس 2، مثلا 100 مليون جوج مرات وكاري 100 مليون مضروب في 100 مليون راه غادي العدد يكبر. بالنسبه لا ليميت ديال x طون فيغ موان لانفيني، يعني راه غادي كتصغر x غادي كيصغر نيجاتيف صغير ديال x على بيسونس n. شنو غتساوي؟ فكنشوف في هذه الحاله كنشوف n اشنو عندي. الا كان ان نومبر بير يعني زوجي فغتكون الريزولطا بلس لانفيني. زوجي مثلا 2 4 6 8. علاش؟ لانه عندي x طون فيغ موان لانفيني نيجاتيف، ونيجاتيف على بيسونس شي حاجه كاري مثلا على بيسونس 2. لو موان في الموان، موان في الموان كتعطي بلس، ولا على بيسونس 4 موان في الموان غتعطيني بلس، موان في الموان غتعطيني بلس، البلس في البلس كيعطيني بلس. دونك لوغس اكس طون فيغ موان لانفيني ديال واحد اكس على بيسونس ان كنشوف الا كان بير راه كتساوي بلس لانفيني. اما الا كان ان بير اكس، الا كان عندنا سي اكس اي ان بير غتكون الريزولطا موان لانفيني. علاش؟ مثلا على بيسونس 3 موان لانفيني على بيسونس 3 غتعطيك الموان في الموان بلس، ولكن الموان في ديك البلس سي موان. حلو. نمشيو دابا لغابيل 3. قالك لا ليميت لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 سور اكس est égal 0. علاش؟ عندي اكس طون فيغ بلس لانفيني عدد كبير، فإلا كان عندنا واحد قسمو على عدد كبير بزاف. مثلا نعطيكم فوينيدا، نهزو واحد الفوينيدا، فاهمين؟ فوينيدا حلوه صغيره نقسموها على المغاربه كاملين من طنجه للقويره. حاليا في 2021 عندنا 40 مليون مغربي. تخيلوا شكون هي 40 مليون، راه عدد هائل. 40 مليون واحد نقسموا عليهم فوينيدا صغيره، كل واحد فينا شحال غيجي في ديك الفوينيدا؟ خصنا ديك الفوينيدا نقسموها 40 مليون مره. سيتادير غنطحنوها وغنجيب واحد الميكروسكوب ونكبروا داك الجزء اللي غيجي في كل مغربي. شحال غتجي في ديك الفوينيدا؟ راه خصك ميكروسكوب وتهز واحد داك الطريف ديال 40 مليون جزء من 40 مليون، غتهزو هكذا وتحطو في الفم ديال كل مغربي. كل واحد حقك انت من ديك الفوينيدا، ها هو حقك، غتحطيه فوق لسانه يقولك حسيت بوالو؟ حطيتي لي اخويا؟ ما حطيتي لي والو. لا سيدي حطينا لك، علميا حطينا لك داك الطريف ديال من 40 مليون، حشومه كاع نسموه طريف. علميا راه حطينا لك في لسانك، ولكن انت من كثرت ما هو صغير 40 مليون راه فوينيدا عباد الله على المغاربه كاملين ما حسيتيش كاع بهم. لا ما ذاق لا احساس لا حتى شي حاجه. تقول لي لا ما حطيتي لي والو، ما حطيتي لي اشنو؟ والو. هي هذيك، هي والو، صفر. دونك ملي كيكون عندنا واحد لو نومبر، ماشي غير واحد جوج 3 10 كيما بغا يكون هذا لو نومبر هذا مقسوم على اكس و اكس طون فيغ بلس لانفيني عدد كبير بزاف، راه كتساوي صفر. فوينيدا مقسومه على المغاربه والو. حلو. ايوا حرر باش غلط لي مازال فيها شي واحد. كمبرينتي ندوزو دابا لواحد ليكسبرسيون اللي كيدار في لي ليميت. بعض المرات كنقولوا لا ليميت ديال اكس لوغ اكس طون فيغ ال، وتحت منها كنقولوا اكس سوبيريور
ستريكتومون ا ال. بدل ما نكتبوا هاد ليكسبرسيون كامل هذا كنكتبوا غير اكس طونفيغ ال بلس. بمعنى قال لك اودي راه اكس طونفيغ ال، ولكن اكس اكبر قطعا سوبيريور ستريكتومون ا ال، يعني راه كيقرب من ال ولكن راه صغير كبر منه، سيتادير من هاد الجهه ا دغوات ديال ال. ولا قلنا لك اكس طونفيغ ال تيل كو اكس انفيريور ستريكتومون ا ال كنعوضوها ب اكس طونفيغ ال موان. بمعنى اوليو باش بحال نبقاو نكتبو ديما هاد ليكسبرسيون كيجي طويل لا ليميت دو اكس طونفيغ ال وتحت منها عاوتاني اكس ستريكتوم انفيريور ستريكتومون ا ال، تو سامبلومون كنعوضوها ب ال موان. دونك الا شتي اكس طونفيغ ال موان عرف راه اكس كيقرب من ال ولكن ادغوات، صافي من ادغوات ديال من اغوش باردون من لاغوش الى شفنا ال موان، سيتادير اكس كيقرب من ال ولكن كيقرب ليه من الجهه لاغوش، ولا كان ال بلس من لا دغوات. ها هي عندنا ال، دونك ملي كيكون عندك اكس طونفيغ ال بلس يعني راك غادي اكس كيقرب من ال من لا كوتي ادغوات، ولا كان عندك ال موان راه كيقرب ليه من لا كوتي غوش. حلو حلو. عندنا لا ليميت لوغسك اكس طونفيغ 0 بلس، يعني اكس كيقرب من صفر من اي ناحيه ادغوات، عندي الصفر كيقرب ليها من ادغوات سيتادير بوزيتيف، كيقرب من صفر ولكن من جهه لا دروات. دو 1 sur x est égal plus l'infini. علاش؟ عندي 1 وعندك 0 بلس واحد العدد صغير. تخيل انت راسك دابا نتايا عطيناك لواحد نمله صغيره، انت قسمناك على عطيناك تاكلك تقسمك هي تاكلك واحد النميله صغيره 0 بلس 0 بلس قريبه من صفر، شي حاجه صغيره ما نسميوهاش نمله، نميله. انت مقسوم على نميله، عطيناك انت قدك قداش، عطاك واحد النميله صغيره. كي غتجيك انت كي غتجيها نتايا غتجي واحد العملاق كبير، فهمتي؟ غتجيها لانفيني، غتقول عمري نكمل انا هذا. نميله صغيره ونتايا ناعس وباغيه تاكلك هي، شحال قدها؟ غتجيها نتايا بحال شي حاجه ما عمرها تكمل بالنسبه لها هي، حيت هي صغيره نميله. حلو حلو. دونك ليميت ديال اكس طونفيغ 0 بلس ا دغوات 0 من لا دروات ديال 1 sur x، واحد لو نومبر 1 يقدر يكون 1 2 3 فاهمين اللي بغا يكون، المهم نومبر مقسوم على واحد النميله صغيره. انت مقسوم على نميله صغيره غتساوي تجيها بحال لانفيني، وحيت فيغ كيقرب من الصفر ادغوات يعني بوزيتيف غتعطينا بلس لانفيني. حلو حلو. حرر باش يغلط لي مازال فيها شي واحد. كمبرينتي الان دابا عندنا اكس طونفيغ نفس الشيء 0 موان، يعني من لاغوش جايه من لاغوش، سيتادير راه كيقرب لزيرو مي نيجاتيفمون من الجهه ديال لاغوش. اوكي من جهه لاغوش علاش نيجاتيفمون؟ حيت عندنا الزيرو هو الحد الفاصل ما بين لي بوزيتيف ولي نيجاتيف، حيت هي جايه من لاغوش راها من الجهه ديال لي نيجاتيف. انت مقسوم على نميله غتجيها لانفيني، ولكن كي الانفيني موان لانفيني حيت عندنا هنايا كيقرب لها من الجهه ديال لاغوش. نمشيو دابا للغابيل الاخر. عندنا لا ليميت لوغ اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال واحد اكس على بويسونس ار. شنو هتساوي؟ حنا هاد ار ما عرفناش، يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. شنو عندنا هنا؟ اكس طونفيغ بلس لانفيني يعني بوزيتيف كبير بزاف. غنشوفو اكس، الا كان اكس بوزيتيف راه لا ليميت غتكون بلس لانفيني، وهادي راه باينه منطقيا. اكس طونفيغ واحد العدد كبير بوزيتيفمون كبير ديال اكس مثلا على بويسونس 3 ولا 2 ولا المهم هذا عندي يكون بوزيتيف عاديه.
بوزيتيف مثلا 100 مليون على بويسونس 3 هي 100 مليون مضروبه في 100 مليون مضروبه في 100 مليون، بيان سور راه غادي وكتكبر. اوكي دونك ها هي غتساوي بليس لانفيني. غير لي دابا الا كان اكس نيجاتيف، اكس نيجاتيف مثلا دابا عندك 100 مليون على بويسونس موان 3، شنو هي؟ اكس على بويسونس موان 3 ها هو عندي ار نيجاتيف. ها هو عطيتكم مثال اكس على بويسونس موان 3 شنو كتساوي؟ شفناها مرارا وتكرارا، كتساوي كديروا المقلوب اللي كتبان عندنا موان، كنديروا المقلوب هي 1 سور اكس على بويسونس 3 صافي. عندك اكس على بويسونس موان 3 الا بغيتي تحيد هاد الموان هذا كدير لانفيرس ديال هادي وكتحيد نيجاتيف، دونك تيقال سي 1 سور اكس على بويسونس 3. وشكون هي 1 سور اكس على بويسونس 3؟ اكس طون فيغ كوا؟ طون فيغ بلس لانفيني، يعني هو واحد العدد كبير بوزيتيفمون. ايوا دابا واحد مقسوم على عدد كبير فوينيدا، فوينيدا مقسومه على المغاربه، شحال غيجيو من الواحد؟ والو. حلو حلو. نمشيو دابا قالك سي لا ليميت ديال اف لي اكس عندها واحد الفونكسيون، فونكسيون اف دي اكس، هادي سي اون فونكسيون صافي، هادي فونكسيون، كلشي هذا راهم دي فونكسيون فونكسيون فهمي. لا ليميت ديال واحد الفونكسيون اف لي اكس الا لقيناها كتساوي ال النومبر 3 4 5، فالوغ راه لا ليميت ديال المقلوب لانفيرس ديال هاد اف لي اكس 1 سور اف دي اكس راه كتساوي تو سامبلومون لانفيرس ديال لا ليميت ديالها. فاهمين؟ غنحتاج واحد في التمارين الا كتعني اف لي اكس لا ليميت ديالها ال، راه لا ليميت ديال لانفيرس ديال هاد اف لي اكس ديال 1 سور اف اكس، راه غنهز هاد لا ليميت ونديرها حتى هي المقلوب ديالها. غابيل واحد اخر قالك سوا بي اي كيو دو فونكسيون بولينوم، دو فونكسيون عادي، فونكسيون دو فونكسيون بولينوم. الا كان اكس طون فيغ ا ان نومبر، حنا هنا شفنا اكس طون فيغ بلس لانفيني زيرو بلس، ها هو هذا سي ان نومبر، هذا سي ان نومبر. اوكي دونك اكس طون فيغ واحد ا يقدر يكون 1 2 3 4 موان 2 موان 3 اللي يعجبك، ديال واحد بي دو اكس فونكسيون بولينوم. بغيت تحسب لا ليميت ديالها تو سامبلومون ملي كيكون عندي اكس طون فيغ ان نومبر شنو كيتساوي بي دو ا، غنمشي نعوض فين ما بان لي اكس في ديك البولينوم نعوضو ب ا تو سامبلومون. ملي كيكون مي اكس طون فيغ ان نومبر ا غنمشي للبولينوم ديالي فين ما بان لي اكس نعوضو ب ا. ولا كانت عندي مثلا واحد لا ليميت ديال اكس طون فيغ ا ديال واحد فونكسيون بولينوم عندي بي اكس سور كيو اكس، النيميراتور الفوق او دينوميراتور لتحت، تو سامبلومون عاوتاني كيدي سي بي دو ا سور كيو دو ا، سيتادير غنمشي لهاد البولينوم اللي في النيميراتور غنعوض اكس ب ا، ونمشي لداك ليكسبرسيون اللي عندي في التحت النيميراتور الدينوميناتور ونعوضوه فين ما بان لي اكس نعوضو ب ا. ونكملو لي رابيل ديالنا، باسون ماتنون ا نوتر رابيل اللي كيقول aux infinis, c'est-à-dire leur x tend vers plus ou moins l'infini. Aux infinis, les limites d'un polynôme sont celles de son terme de haut degré ou terme dominant. Autrement dit, قالك زعما ملي كيكون عندك لا ليميت x tend vers plus ou moins l'infini ديال واحد البولينوم بي دو x راه كتساوي تو سامبلومون لا ليميت ديال لو تيرم ديالو دو هو دوغري. غنمشي لداك البولينوم ديال بي دي اكس ونختار نشوف شكون هو لو تيرم دومينون او بيان لو تيرم اللي عنده او دوغري. غنشوفوا امثله وغيبان لكم مزيان. عاوتاني كتكون عندك لا ليميت لوغ اكس طون فيغ بلس او موان لانفيني ديال واحد بولينوم على بولينوم بي دي اكس سور كيو دي اكس، تو سامبلومون راه كتساوي حتى لا ليميت ديال في النيميراتور غناخذ لو تيرم دو دوغري او تيرم دومينون ديال بي دي اكس على في النيميراتور غنمشي لكيو دي اكس وناخذ لو تيرم اللي عندها او دوغري او بيان تيرم دومينون ديالها ونحسب لا ليميت ديالي. باسون ماتنون اوتر رابيل على لي فورم انديتيرميني و لي فورم ديتيرميني. لي فورم انديتيرميني تو سامبلومون هما دي ليميت اللي ملي غتحسبهم غيخرج لك واحد لا فورم اللي في الماط غير معرفه او غير محدده، اشكال غير محدده، دي فورم انديتيرميني واللي ملي كتلقاهم كتبلوكا. وخصك دي تكنيك
باش تخرج ديك لا ليميت. شكون هما لي فورم انديتيرميني اللي خصكم تعرفوهم؟ هما 4 فورم. عندي ملي تخرج لك 0 sur 0 غتقول لهم راه فورم انديتيرميني. 0 sur 0 في المات كنعرفوا بانه ملي كيكون 0 في الدينوميناتور راه غير معرف. واش انت ممكن تمشي على الخوه؟ ماشي ممكن تمشي على الخوه. دونك ما عمرك شي واحد كيتمشى في الشارع على الهواء، كيتمشى في الخوا. ديما الجاذبيه غتجبدك للارض. دونك انت ما عمرك تقدر تمشي على الخوا. فورم انديتيرميني. حلو حلو. ايوا حرر باش غلط اللي مازال فيها شي واحد. كيمبرينتي. دونك ملي تخرج 0 على 0 فورم انديتيرميني، ما يمكنلكش تمشي على الخوا. كيكون عندنا لانفيني سور لانفيني. في النيميراتور الفوق تخرج لنا انفيني، وفي الدينوميناتور تخرج لنا لانفيني. حتى هي فورم انديتيرميني. علاش؟ لانه ملي كيكون عندك واحد هنايا في الفوق عدد كبير على تحت عدد كبير، ممكن تخرج لنا عده ريزولطا. ممكن نلقاو لا ريزولطا 1 مثلا. عندك هنايا 100 مليون مقسومه على 100 مليون، شحال هي واحد. مثلا عندي عاوتاني هنايا مليار مقسوم على 2 المليون. مليار راه انفيني، و2 المليون حتى هي راه كتعتبر انفيني. مليار مقسوم على 2 المليون غتعطيك واحد العدد كبير. اوكي، مليار على 2 المليون غتعطيك عدد كبير عاوتاني، سي انفيني. وتقدر عاوتاني تعطينا الريزولطا صفر فاصلة شي حاجه. مثلا هنا 100 مليون مقسومه على 99 مليون فاصلة 99 غتخرج لك صفر فاصلة. دونك بويسكو هاد لو ريزولطا، هاد الفورم هادي كتعطيني ممكن يكون عندها نتائج مختلفه، فاعتبرناها فورم انديتيرميني. حلو. لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. باسو ماتنو ملي كيكون عندك تخرج لك واحد لا ليميت الريزولطا ديالها 0 فوا لانفيني، حتى هي فورم انديتيرميني. علاش؟ عندك لانفيني عدد كبير، سواء كان فيغ نيجاتيفمون موان لانفيني، سواء فيغ بلس لانفيني. وعندك هنا 0 كيشكل القمه ديال لو نول، والانفيني القمه ديال الكبوريه. فما يمكنلكش تهز واحد جوج وتقول لي مثلا راه 0 فوا لانفيني غيساوي 0، او لا 0 فوا لانفيني غتساوي لانفيني. واحد فيهم ما يغلب الاخر، حيت 0 كيمثل القمه ديال نول هو 0، و لانفيني كتمثل القمه ديال العظمه. دونك ما يمكنلكش واحد جوج اللي ما يمكنلهمش واحد فيهم ما غيتنازلش على الاخر. 0 ما غتنازلش على راسها لانها قمه الوالو، و لانفيني ما غتنازلش لانها قمه الكبوريه. حلو. كومبرينتي. ايوا حرر باش الغلطه مازال فيها شي واحد. كومبرينتي. دوزو فورم انديتيرميني الرابع، ملي كتكون عندك لانفيني موان لانفيني، حتى هي كتعتبر فورم انديتيرميني. اوكي، حيت ممكن الا كانت 100 مليون ناقص 100 مليون عاوتاني غتخرج لنا بحال هاد لوكا هذا. تقدر تكون 100 مليون ناقص 100 مليون غتساوي صفر، عاوتاني 100 مليون ناقص 99 مليون فاصلة 99 صفر فاصلة شي حاجه. 100 مليون ناقص 2 المليون غتعطيك فاهمين، تعطيك 190 مليون. يعني عندك بزاف لي ريزولطا ممكن يخرجوا بحال هنايا، لذلك اعتبرها فورم انديتيرميني. اوكي، دونك عندي 1 2 3 4 لي فورم انديتيرميني. نشوفوا اوتر فورم اللي هما ديتيرميني اللي عادي. ملي يكون عندك لانفيني على صفر بلس او صفر موان، عدد كبير مقسوم على صفر. علاش درت لكم انا هنا 0 بلس ولا موان؟ حيت قلنا ما يمكنش ندير غير 0 بوحدها، حيت ماتيماتيكمون الدينوميناتور ما عمرو كيساوي 0، ما يمكنلكش تمشي على الخوا. اذا الا عندنا لانفيني مقسوم على واحد 0 فاصلة شي حاجه سواء نيجاتيف او بوزيتيف غيساوي لنا لانفيني. اوكي، عدد كبير بزاف قسموا على 0 فاصلة شي حاجه غتعطيك تبقى واحد القيمه كبيره. اوكي، فورم ديتيرميني عادي. هذا ملي تلقاوها غتكتبوا له ايكال لانفيني. ديك الساعه على حسب واش عندك موا، الا كانت عندك الا كانت عندك على حسب الاشاره ديال هذه السين ديال هذه، واش بلس على بلس كتعطيك بلس، ولا موا على موا تعطي بلس، ولا بلس على موا تعطي موا، ولا موا على بلس تعطي موا. الا عندك عاوتاني 0 على لانفيني ايتيكال 0. علاش؟
لانه 0 على لانفيني شكون هي؟ راه ايكال 0 فوا 1 سور لانفيني، و 1 سور لانفيني شحال كتساوي؟ فنيده مقسومه على المغاربه كاملين كتساوي والو. والو في والو كيساوي والو. لانفيني فوا لانفيني كيساوي لانفيني. عاديه. 100 مليون مضروبه في 90 مليون راه يعطيك عدد كبير. على حسب ديك الساعه لو سيني موان في الموان غيعطي بلوس، بلوس في البلوس غيعطي بلوس، بلوس في الموان غيعطي موان. و دابا ندوزو دي زابليكاسيون باش نفهمو هاد لي غابيل. نعطيكو دابا لي زابليكاسيون. كتقول لا كيسيون كالكولي لي ليميت سويفون. بروميير ليميت عندنا ليميت لوغ اكس طون فيغ 1 ديال 3 اكس بلس 1. عندي هنايا واحد البولينوم، وعندي اكس طون فيغ واحد لو نومبر اللي هو 1. اش كتقول القاعده؟ تو سامبلومون غنمشي نعوض فيما بان لي اكس نعوضو باش ب 1. دونك يقال 3 فوا 1 بلس 1. 3 فوا 1 سي 3 بلس 1 سي 4. نمشيو دابا ليكزامبل الثاني. لا ليميت لوغ اكس طون فيغ 1 sur 2 ديال 3x كاري موان x موان 1 sur 4. شنو عندي؟ عندي x طون فيغ واحد لو نومبر اللي هو 1 sur 2. لا ليميت ديال واحد فونكسيون بولينوم. تو سامبلومون شنو غندير؟ فيما بان لي x نعوضها ب 1 sur 2. دونك ايتيغال 3 فوا 1 sur 2 au carré موان 1 sur 2 موان 1 sur 4. تبعوا معايا مزيان في لابليكاسيون نيميريك. كاين واحد لو تروك هنايا اللي الاغلبيه غادير فيه خطا. ايتيغال كوا 3 فوا 1 sur 2 au carré سي 1 sur 4. ها هي 1 sur 4. دابا عندي هنايا موان 1 sur 2 موان 1 sur 4. خصني شنو ندير؟ يونيفيكاسيون ديال الدينوميناتور. شكون هو الدينوميناتور كومان بيناتهم؟ اليونيفي هو 4. عندي هنا 4. شنو غندير في 2 نضربها في 4. اوكي دونك سي 3 فوا 1 sur 4. شنو هو لي تروك اللي قلت لكم هنايا تبعوا فيه مزيان؟ هو هذا عندي موان 1 sur 2 موان 1 sur 4. انا باش ما نغلطش شنو غندير؟ راه كل موان قبل منها شنو سي بلس. كل موان عندي كنشوفها في الماط راه قبل منها واحد بلس اللي هو شبح اللي ما كيبانش. دونك انا خصني نبين هذا البلس في هذه الحاله هذه ونطلع موان عند الان ديالها عاد نونيفي الدينوميناتور. راه عاد ندير اونيفيكاسيون ديال الدينوميناتور. الا ما درتش هكذا غيوقع لك لخبط لا خبط. غتخلي موان زان هنايا موان هنايا وتمشي دير 1 sur 2 موان 1 sur 4 غتخرج 0 0. يكون عندك خطا ماشي غتخرج الريزلت 0 ولكن قصدت بها غتكون عندك خطا في الاجابه. دونك غنبين البلس ديالي اللي ما تيبانش عاد نطلع الموان الفوق. شنو عندي الدينوميناتور اليونيفي بيناتهم سي 4. هاني غنجبد القاعده العماريه ديالي ها ونحط 4 لتحت. فاش ضربت انايا هاد 2 باش ولات 4 ضربتها في 2. دونك خصني نضرب موان 1 ماشي 1 موان 1. فاش نضربها في 2 غتعطيني موان 2. تري بيان. عندي 4 ما درت انا والو ديجا كانت 4 حطيتها. دونك حتى 1 ما غندير ليه والو. موان 1 غنحط هذه موان ديالي ونحط 1. فاهمين؟ هنا فاش خفتكم لا تغلطوا غتبينوا ديك البلس اللي ما كتبانش هنايا وعاد موان كنديروها في حاله ملي كتكون عندكم موان وبغيتي دير اونيفيكاسيون ديال الدينوميناتور. مزيان حتى لهنا حنا مزيان. دونك تيقال كوا 3 فوا 1 sur 4 سي 3 sur 4. عندي بلس ديالي هي بلس موان 2 موان 1. نقصت 2 ونقصت 1 يعني نقصت 3 سي موان 3 sur 4. نهبط هذه لهنايا عندي باش غيتبان لي هكذا 3 sur 4 موان 3 sur 4 يتيقال 0. شفتوا ها شنو كنقول لكم؟ كل موان في الماط راه قبل منها واحد البلس اللي ما كيبانش. ها هو هي هادي. حلو حلو. باسون ماتنون لهاد لا ليميت. لا ليميت لوغ اكس طون فيغ موان 1 بلس. ما معنى موان 1 بلس؟ يعني اكس كيقرب لموان 1 من اين جهه ادغوات او غوش من لا دروات. هادي بلس من لا دروات. ها هي عندك موان 1 و اكس راه كيقرب لموان 1 من اين جهه؟ من جهه لا دغوات يعني من هنا. سيتادير اكس راه ما كيساويش موان 1 100% ولكن راه قريب لموان 1. سيتادير
شكون هي اقرب قيمه لموان 1 هي موان 0.99999 هي اللي قريبه من موان 1. سكيل في غنعوض اكس باش غنعوضها بموان 1 ولكن في الحقيقه راه ماشي موان 1 ولكن اقرب قيمه لموان 1 اللي هي موان 0.999 ولكن ما نديرش انا هنايا موان 0.99 نحط ليه داكشي اللي عندي هنا موان 1 بلس 1. شحال كتساوي موان 1 بلس 1 هي 1 موان 1 كيساوي 0. مي كيل 0 بلس ماشي غتحط 0 بلس علاش؟ لان عندك هنايا 1 موان 0.999 راك قربتي لموان 1 سيتادير غتخرج لك ماشي صفر وانما 0.0001 0.001 كنرمزوا ليها بزيرو بلس. سوبوزون كان عندنا اكس طونفيغ موان 1 وعندك هنا موان سيتادير كيقرب لموان 1 من جهه لاغوش من هنايا. شنو تكون عندي هنا تكون عندي اقرب قيمه لموان 1 من هاد الجهه شكون هي موان 1 فيرغول قريب لموان 1 موان 1.001 مثلا 1 موان 1.001 راه كتساوي موان 0.001 غتخرج لك هنايا 0 موان. مفهوم نمشيو دابا لا ليميت لوغ اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال واحد. شنو عندي هادي فونكسيون بولينوم تري بيان. القاعده شنو قلنا كتقول القاعده الا كانت عندك لا ليميت ديال واحد اكس طونفيغ بلس او موان لانفيني ديال واحد البولينوم راه كتساوي تو سامبلومون لا ليميت ديال لو تيرم دو هو دوغري ديالها ولا لو تيرم دومينون. شكون هو لو تيرم دومينون هنا اللي عنده اكبر دوغري؟ هو هذا 2 فوا اكس على بويسونس 3. عندنا موان 3 فوا اكس على بويسونس 2. شكون هو الكبير؟ هو هذا اكس على بويسونس 3. دونك ايغال لا ليميت لوغ اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال 2 فوا اكس على بويسونس 3 est égal كوا؟ عندي اكس طونفيغ بلس لانفيني على بويسونس 3 بلس لانفيني مضروب بلس لانفيني مضروب بلس لانفيني بيان سور غيعطي واحد العدد كبير مضروب عاوتاني فوا 2 غيعطيني تو سامبلومون واحد بلس لانفيني. نمشيو دابا لا ليميت نفس لا فونكسيون غير هنايا عندي اكس طونفيغ موان لانفيني هنا كانت عندي طونفيغ بلس لانفيني دابا عندي موان لانفيني لا ميم شوز دان فونكسيون بولينوم. القاعده كتقول est égal si la limite leur x tend vers moins l'infini ديال le terme ديالها de son terme de haut degré ou bien terme dominant. شكون هو التيرم دومينون هنايا اللي عنده haut degré هو 2 fois x à la puissance 3 est égal quoi؟ شكون عندي x tend vers moins l'infini x à la puissance 3 moins في الموان غيعطي بلس مي بلس في الموان غيعطي موان مضروب fois 2 moins l'infini مضروب fois 2 غيعطي moins l'infini donc est égal moins l'infini. قبل ما نكملوا لي زوطر ابليكاسيون اللي عندنا ندير واحد الاستراحه. موضوع الاستراحه سؤال جواب ضيوف الشرف نكتشفون بعد القراءه. كنت في يوم من الايام في الزمن اللي خصو المزيغي اقرا في المدرسه انا واصدقائي سير على الله دنيتي. اش 36 او 22 إيكغيك 10 اش 36 ثانوية ابن خلدون بحي الشراردة مدينة فاس. او 22 ثانوية المتنبي ببقدرة مدينة أسفي. إيكغيك 10 ثانوية عمر الخيام بتروال مدينة وزان. موضوع الاستراحة سؤال جواب. غتهزوا ورقة والستيلو وتقيدوا من 1 حتى 20. غنطرح لكم 5 أسئلة 5 ب5 وكل 5 نجاوبوا عليهم على حدة. في الاخر ديروا شحال جبتوا على 20 وقولوا لي في الكومنتار الأسئلة اللي ما عرفتوش الجواب ديالهم. السؤال رقم 1 بكم تقدر سرعة الضوء؟ جواب. السؤال رقم 2 علاش كيبكي المولود مباشرة بعد ولادته؟ جواب. سؤال 3 ما هو تاريخ ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام؟ جواب. سؤال 4 ما هي عاصمة الصين؟
جواب. سؤال 5 صوت الذئب شنو كنسميوه؟ جواب. نجاوبوا على الخمسة الأسئلة الأولين. بالنسبة لسرعة الضوء كتقدر ب 300 ألف كيلومتر في الثانية. بالنسبة للبكاء المولود كيبكي حيت أول مرة كيستنشق الأكسجين والرئتين ديالو كيكونوا متلاصقين، فملي كيبغيو الأكسجين كيفرق دوك الرئتين المتلاصقين ديالو كيوقع تمزقات، كيشعر بالألم وكيبكي. ثالثا تاريخ ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام هو صبيحة يوم الاثنين 12 ربيع الأول من عام الفيل. السؤال الرابع عاصمة الصين بكين. السؤال الخامس صوت الذئب كيتسمى عواء. السؤال السادس فيرمونطاسيون بالعربية شنو هي؟ جواب. السؤال السابع ما معنى الاسم الشخصي ديالك؟ انا سميتي ابراهيم، عارف المعنى ديالو، انت وانتيا الاسم الشخصي ديالكم المعنى ديالو. جواب. السؤال رقم 8 في طابلو بيريوديك دي زيليمون في الشيمي شنو كنرمزو العنصر الصوديوم؟ الصوديوم. جواب. السؤال 9 كمل المقطع في النشيد الوطني اللي كيقول في فمي وفي لا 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 لا. جواب. 9 السؤال 10 اللون البني كنحصلوا عليه كنخلطوا إناء ألوان. جواب. صحيح. بالنسبة للسؤال السادس فيرمونطاسيون بالعربية هي تخمر. 7 ما معنى الاسم الشخصي ديالك؟ أنا إبراهيم كتعني أبو البشر، أبو الأمم، أبو الجمهور. تحية للجمهوري، تحية للمشاهدين، صيفط اللاصق عبر الجوال. بالنسبة للسؤال الثامن الصوديوم في طابلو بيريوديك دي زيليمون كنرمزو ليه ان ا، ان ماجوسكول ا مينيسكول. سؤال رقم 9 نكملوا المقطع في النشيد الوطني في فمي وفي دمي هواك فار نور ونار. بالنسبة للسؤال 10 اللون البني كنخلطوا الأسود مع الأحمر. ننتقلوا للسؤال رقم 11 عمر شحال كان عمر الرسول عليه الصلاة والسلام في الوفاة ديالو؟ جواب. السؤال رقم 12 أضخم كائن في العالم شكون هو؟ جواب. السؤال رقم 13 عاصمة الأردن. جواب. سؤال 14 شنو سميت الهرمون المسؤول عن خفض مستوى السكر في الدم؟ جواب. سؤال 15 باش كنسميو صوت القطة؟ جواب. نجاوبوا على السؤال رقم 11 عمر الرسول صلى الله عليه وسلم ملي توفى كان العمر ديالو 63 سنة. السؤال رقم 12 أضخم كائن في العالم هو الحوت الأزرق. سؤال 13 عاصمة الأردن هي عمان. سؤال 14 الهرمون المسؤول عن خفض السكر في الدم هو الأنسولين. سؤال 15 صوت القطة كيتسمى مواء. نمشيو دابا للسؤال 16 شنو الغشاء بالفرنسية؟ كلمة غشاء بالفرنسية شنو هي؟ جواب. سؤال 17 مناش كيتصنع الزجاج؟ جواب. سؤال 18 شنو هي السورة اللي نزلت في القرآن بدون بسملة؟ جواب. السؤال رقم 19 المتر شحال فيه من كيلومتر؟ جواب. سؤال رقم 20 شنو كتعني كلمة لاصق؟ جواب. نمشيو دابا بالنسبة للسؤال رقم 16 الغشاء، كلمة غشاء بالفرنسية هي مونبغان. 17 باش كيتصنع الزجاج كيتصنع من الرمل. السؤال 18 السورة نزلت من غير بسملة في القرآن هي سورة التوبة. السؤال رقم 19 المتر شحال فيه من كيلومتر؟ كندير 1 مضروب في 10 أس ناقص 3 دونك 10 أس ناقص 3 يعني غندير 0 فاصلة وغندير 3 الأرقام مور الصفر مور الفاصلة وهاد 3 الأرقام آخر رقم غيكون 1 دونك شحال بقات لي من دوك 3 إلا كان واحد من دوك 3 غتبقى لي 2 أصفار دونك متر فيه 0.001 كيلومتر. المتر فيه 0.001 كيلومتر. 20 شنو كتعني كلمة اللاصق؟ كتعني المختصر المفيد، كتعني عطيني داكشي اللي غيتحط لي في الكونترول الدوفوار ولا اكزام نيشان بلا هكذا ولا هكذا بلا نبقى نتعذب في المصادر وشحال من مصدر وداكشي، عطيني داكشي اللي غنحتاج، لصق ليا داكشي اللي غنبغي، المختصر المفيد. في نهاية الاستراحة كنحييو ضيوف الشرف الحاضرين معنا، ثانوية ابن خلدون بحي الشرارده مدينة فاس، ثانوية المتنبي ببوقدرة مدينة أسافي، وثانوية عمر الخيام بتروال مدينة وزان. كنقول لكم ما تنساوش لايك شير
كومونتير. ولا كنتو اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش سبسكرايب وتفعيل الجرس، وراني كنتسناكم نتوما بالاخص تصيفطوا لي كلمه اللاصق عبر الجوال، واللي فيكم ديجا مصيفطها ليا نتلاقى في جروب اللاصق. سلام. ورجعنا لكم نكملوا لابليكاسيون ديالنا. عندنا لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال la racine carrée de x à la puissance 3 plus 3x carré plus 9. شنو غندير؟ غنحسب لا ليميت ديال ما بداخل لا غاسين. ليميت لوغ x tend vers plus l'infini ديال x cubique plus 3x carré plus 9. شنو عندي؟ عندي x tend vers l'infini ديال واحد فونكسيون بولينوم. القاعده كتقول راه كتساوي لا ليميت ديال لو تيرم دومينون ديال هذا البولينوم او بيان لو تيرم دو هو دوغري. شكون هو لو تيرم دو هو دوغري؟ هنا عندي x على بويسونس 3 ولا 2. 3 بيان سور هي اللي كبر من 2. دونك تيغال لا ليميت دو x tend vers plus l'infini de x à la puissance 3. شنو عندي هنا؟ x tend vers plus l'infini à la puissance 3 غيبقى plus l'infini fois plus l'infini fois plus l'infini غيعطيني plus l'infini. دونك لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال الفونكسيون اللي عندي ديالي هنايا راه تساوي plus l'infini. نمشيو دابا لوطخ اكزامبل. عندي x tend vers plus l'infini ديال 1 plus 1 sur x la racine carrée de x le tout à la puissance 3. شنو غندير هنايا؟ غنمشي نحسب لا ليميت ديال هادي. شنو عندي هنايا؟ لا ليميت لوغ x tend vers plus l'infini ديال 1 sur la racine de carré de x. بعد racine carré de x عندي x tend vers plus l'infini. دونك اوتوماتيكمون راه حتى لا racine carré ديال x غيكون هو plus l'infini. سيتادير عندي هنا 1 sur واحد العدد كبير plus l'infini. 1 sur plus l'infini فوينيدا مقسومه على المغاربه كاملين شحال غيجيك فيها؟ والو. إتيغال 0. دونك باش غنعوض هاد 1 sur la racine de x غنعوضو وي racine carré باردون غنعوضو ب 0. دونك 1 plus 0 غتعطي 1. مفاهمين؟ نمشيو دابا لوطخ اكزامبل. سي ميم فونكسيون ولكن عندي هنا دابا x tend vers 0 بلس. نفس القضيه غنمشي نحسب لا ليميت ديال هادي. عندي لا ليميت ديال لا راسين دو لا راسين كاري دو x غتبقى هي 0 بلس بويسكو عندي x tend vers واحد لو نومبر. تو سامبلومون غنمشي نعوض في هاد الفونكسيون بولينوم ديالي نعوض x باش ب 0 بلس. لا راسين كاري دو 0 بلس كيبقى هو 0 بلس. دونك la limite ديال x tend vers 0 plus ديال 1 sur la racine carrée de x هذه شنو عندي هنا؟ la racine carrée de x tend vers 0 plus دونك غيولي عندي 1 sur 0 plus. 1 sur 0 plus شنو عندك نتايا مقسوم على نميله 0 plus نميله. انت قداش قلتي النميله تاكلك شنو غتجيها بحال شي حاجه انفيني تيغال plus l'infini. Donc باش غنعوض هادي plus l'infini 1 زيدو لا plus l'infini كتبقى plus l'infini plus l'infini à puissance 3 غتبقى plus l'infini. حلو. نمشيو دابا لا ليميت لوغ x tend vers plus l'infini ديال شنو؟ عندي 1 sur la racine carrée ديال هاد مسعوده مباركه. لا ميم شوز. شنو غندير؟ غنمشي نحسب هو الاول لا ليميت ديال هادشي اللي ما بداخل لا غاسين نستنتج منه لا غاسين كاري عاد l'inverse. عندي la limite لوغ x tend vers plus l'infini ديال x carré plus 2x plus 2 هادي إتيغال كوا؟ عندي x tend vers l'infini ديال واحد الفونكسيون بولينوم. القاعده كتقول راه كتساوي لا ليميت ديال لو تيرم دو دوغري او بيان لو تيرم دومينون ديال لا فونكسيون بولينوم. شكون هو لو تيرم دومينون هنايا؟ نشوف x على بويسونس عندي على بويسونس 2 على بويسونس 1 على بويسونس 0. راه كاين هنا x غير ما تيبانش. x على بويسونس 0 إتيغال 1 1 fois 2 سي 2. شكون هو terme dominant اللي عنده le haut degré c'est 2. donc est égal à la limite lors x tend vers plus l'infini ديال x carré est égal quoi؟ est égal plus l'infini fois plus l'infini راه تيبقى plus l'infini. دونك شحال غتساوي الا كانت هذه plus l'infini لا ليميت ديالها plus l'infini اوتوماتيكمون راه حتى لا راسين كاري ديالها plus l'infini 1 sur plus l'infini فويني دا مقسومه على المغاربه كاملين شحال غيجيك فيها؟ يجيك فيها والو. باش نكملوا les autres applications. Passons maintenant aux autres exemples. عندنا la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال
la racine de rang 3 de 1 moins 1 sur x. Ou la même chose, mais cette fois, x tend vers 0 moins. نبداو بالأولى. عاوتاني غنمشيو نديرو étudions ما بداخل la racine. عندنا puisque limite de x tend vers plus l'infini ديال 1 moins 1 sur x est égal à 1. علاش؟ car اشنو عندنا limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x هذا est égal 0. علاش؟ فين إذا مقسومة على المغاربة كاملين شحال غيجيك فيها؟ والو. 1 sur plus l'infini égale 0. دونك غتعوض هادي 1 sur x غيتعوض لنا ب 0. 1 moins 0 غتساوي 1. عرفنا دابا منين جبناها. دونك لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال لا فونكسيون ديالنا est égal la racine de rang 3 de 1. حيت هذا 1 moins 0 est égal à 1. نمشيو دابا لهاد الاكزومبل. ميم فونكسيون مي سيت فوا x tend vers 0 moins. عندنا puisque limite lorsque x tend vers 0 moins ديال 1 sur x est égal à quoi? Moins l'infini. علاش؟ عندنا 1 divisé par اشنو؟ x مالو tend vers 0 moins. عدد صغيور من لا غوش. اوكي؟ لا غوش ديالو عندي 0 على غوش من هنا من هاد الجهه غتكون نيجاتيف وبوزيتيف. غتكون نيجاتيف لان جايين من موان لانفيني وجايين لزيرو دونك غتكون نيجاتيف. اوكي واحد لو نومبر 1 مقسوم على حاجه صغيره انت مقسوم على نميله. كيفاش غتجيها؟ غتجيها لانفيني، غتجيها عملاق كبير. دونك انت على نميله لانفيني. واش موان ولا بلوس؟ نشوفوا شنو عندنا. x tend vers 0 moins نيجاتيف، عدد صغير جهة 0 من لا غوش من الزيرو. ها هي كتفصل لينا لي نيجاتيف او لي بوزيتيف. هو جاي من لا غوش يعني جاي من نيجاتيف دونك موان لانفيني. الوغ كوا ليميت لوغ x tend vers 0 moins ديال 1 moins 1 sur x. 1 sur x شحال قلنا؟ موان لانفيني. تري بيان تري بيان. مي اشنو عندي هنايا؟ moins 1 sur x moins l'infini. ها 1 sur x moins l'infini. مي هاد موان اللي سابقه 1 sur x غتلاقى ديك هاد الموان غتلاقى مع هاد الموان ديال الموان انفيني غتولي موان مع الموان كيعطي بلس، غتولي بلس لانفيني. اوكي دابا هنايا هادي بلس لانفيني. بلس لانفيني زيدو لها واحد 1 est égal plus l'infini. Par suite, limite lors x tend vers 0 moins ديال la racine de rang 3 de 1 moins x est égal plus l'infini. حلو حلو. نمشيو la limite lors x tend vers 2 ديال la racine de rang 5 de x à la puissance 3 plus 24. شنو عندي هنا؟ عندي x tend vers واحد لو نومبر وعندي فونكسيون بولينوم. تو سامبلومون غنعوض x بهاد لو نومبر اللي هو 2. دونك غنعوض x ديالي باش ب 2. عندي x à la puissance 3 نعوضها ب 2 à la puissance 3. لقيت هي 32. شنو غندير؟ كنشرح لكم دائما هذه. عندي لا غاسين دو رون 5 دو 32 غادي نمشي نهز الارقام لي نومبر من 2 حتى ل 9 ونبقى نجرب فيهم. نشوف 2 على بويسونس 5 واش عطاتني 32. ما عطاتهانيش نمشي ندير 3 على بويسونس 5. ما عطاتهانيش ندير 4 على بويسونس 5 وانا غادي حتى نلقى لو نومبر اللي الا درتو ودرت له على بويسونس هاد لو رون اللي هو 5 يعطيني 32. حنا كي جربنا اول واحد لقيناه هو 2 على بويسونس 5 عطاتني 32. دونك باش غنعوض 32 نعوضها ب 2 على بويسونس 5 غتلقى لي هنايا لو رون كيساوي ليكسبوزون بحالي بحالك متساويين. طير عليا المضله ما تهز عليا ما نهز عليك دونك تيغال 2. حلو حلو. دابا غنمشيو لي ليميت ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك. نديرو واحد الغابيل. قبل ما نبداو الغابيل لي فونكسيون تريغونوميتريك هما السينوس الكوسينوس طونجونت. باش نفصل لكم هكذا يكون بسيط وسهل ما تبقاش يخلعنا هاد السينوس والكوسينوس. نديرو تذكير. عندي السيركل ها هو. لي سينوس هما اللي كيكونوا في هاد لاكس و كوسينوس هما اللي كيكونوا في هاد لاكس.
طونجونت شكون هو هو المماس طونجونت ديال هاد لو سيركل هذا هنا كيكون. المعلومه اش كتقول كيلكو سكوا اكس ابارتيان ا ار فسينوس دو اكس دائما كيكون محصور ما بين موان 1 و 1. ديما هو كيجي بين موان 1 و 1. ها هو سينوس ديما بين الموان 1 و 1. فاهمين؟ هذا غير ان غابيل باش هكذا تعقلوا عليه لانه غنحتاجوه في لي ليميت. عندنا سينوس كيلكو سوا كيما بغى يكون الاكس راه ديما القيمه ديالو كتكون محصوره بين الان والموان 1. ديما غتكون هنايا ديما اونتر موان 1 اي 1. ميم شوز بور كوسينوس. كوسينوس فين هو؟ كوسينوس كيكون في هاد لاكس هذا. ها هو كيف ما بغات تكون هاد لونغل الزاويه اكس كتغير ديما غتكون محصور غيكون محصور ما بين موان 1 و 1. ها هو موان 1. طونجونت ها هو طونجونت عندك هنا صفر فيغ موان لانفيني فيغ بلس لانفيني. عندي 3 ديال لي ليميت اللي خصني نعقل عليهم في لي فونكسيون تريغونومتريك. عندي ديال سينوس ديال طونجونت ديال كوسينوس هما 3. دائما اكس طون فيغ 0. ها اول حاجه نتفقوا عليها باش ما عمرنا نتلفوا فيها. عندنا اكس دائما طون فيغ 0 في هاد لي 3 ليميت يوزيال ديال لي فونكسيون تريغونومتريك اكس طون توجور فيغ 0. حلو. لوغسك قالك ليميت ديال اكس طون فيغ 0 ديال سينوس اكس سور اكس راه تيغالا 1. نعقلوا عليها اوكي باش نعقلوا عليها اكس سور اكس 1 بحال هاد السينوس ما كاينش. اوكي اكس سور اكس تيغالا 1. حلو. بالنسبه للطونجونت لا ميم شوز. ملي كتكون عندك ليميت ديال اكس طون فيغ 0 ديال طونجونت اكس سور اكس حتى هي كتساوي 1. كنعتبروها الطونجونت ما كاينش اكس سور اكس تيغالا 1. بالنسبه للسينوس السينوس الطونجونت متفقين عليهم. حلو. حر باش يغلط لي مازال فيهم شي واحد. كمبرينتي شنو قلنا عليهم؟ سينوس الطونجونت نعتبرهم ما كاينينش اكس سور اكس تيغالا 1. نمشيو دابا كوسينوس. ليميت لوغس اكس طون فيغ 0 ديال 1 موان كوسينوس اكس سور اكس كاري. نعاودوها 1 موان كوسينوس اكس سور اكس كاري تيغالا كوا؟ تيغالا 1 سور 2. باش نعقل عليها انايا تيغالا 1 سور 2. شفتوها هاد لو 1 ها هو سور ها هي 2 ها هي 1 سور 2. حلو. نعاودوها 1 سور 2 1 سور 2. كومبرينتي؟ حر باش يغلط لي مازال فيها شي واحد. كومبرينتي. Et maintenant, je vais des applications sur les fonctions trigonométriques. Ou je vous donne des applications à la calcul des limites des fonctions trigonométriques. Premier exemple, on a la limite lorsque x tend vers 0 dial. Sinus de x est là 2x. La limite اللي كنعرف usuelle ديال les fonctions trigonométriques هي la limite lors x tend vers 0 ديال sinus de x sur x. مي عندي هنايا انا عندي 2x. فاش غنفكر انني خصني نتخلص من هاد لو 2 باش تبقى لي غير داكشي اللي عندي هنايا خصو هو اللي بقى عندي هنا. مادام عندي غير x هنايا خصني نحتفظ انا غير x هو اللي نبينو. دونك انا شنو غندير؟ تو سامبلومون غنخرجها 1 sur 2 لانه شكون هي sinus x على 2x. تو سامبلومون هي 1 sur 2 fois sinus x sur x. تري بيان. الوغ انا شنو كنعرف على لا ليميت ديال sinus x sur x؟ كنعرف بانه لا ليميت لوغ اكس طون فيغ 0 ديال سينوس اكس سور اكس بحال شنو كتساوي 1. كنعتبر هاد السينوس ما كايناش كتبقى ليا اكس على اكس ايكالا 1. دونك باش غنعوض سينوس اكس على اكس سي باغ 1 وهاد 1 سور 2 هي عندي 1 سور 2 فوا 1 ايكال 1 سور 2. تري بيان. باس ماتنون اوتر اكزومبل عندي نكالكولي لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ 0 ديال من ديال طونجونت دو 7x سور 4x. شنو عندي انايا في الغابل اللي درنا؟ عندي لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ 0 ديال طونجونت ديال واحد الحاجه ان اكس سور اكس.
يعني فاش غنفكر انايا خصني نبين هادشي اللي عندي في الطونجونت يكون في التحت في الدينوميناتور. شنو عندي هنايا؟ عندي 7 اكس. غنفكر انني نبين ان هنايا 7 اكس. دونك غنفرق هاد طونجونت 7 اكس سور 4 اكس. شكون هي ماتيماتيكمون؟ هي تو سامبلومون سي طونجونت 7 اكس فوا 1 سور اكس. متفقين؟ خرجت غير هاد 4 اكس خرجتها، هي 1 سور 4 اكس فوا طونجونت 7 اكس. حلو حلو. دابا فاش غنفكر خصني نبين تكون عندي هنايا نقسم طونجونت اكس على شنو طونجونت 7 اكس على ما غنقسمها. نفكر انني نبين هادشي اللي عندي هنايا. شنو عندي انا هنايا؟ 7 اكس. دونك خصني نقسمها على 7 اكس، سيتادير غنضرب الدينوميناتور ديالها اللي هو شكون اللي ما كيبانش هنا هو 1. فاش غنضربو في 7 اكس مي باش تبقى ليا ليغاليتي، نحافظ على ليغاليتي ديالي، داكشي فاش ضربت الفوق نضرب فيه لتحت. تري بيان. سكيل في هاني غنضرب لتحت في 7 اكس وخصني نضرب الفوق في 7 اكس. ها هي بحال سوا ضربتيها هنا ولا هنايا سي ميو احنا باش نخرجها باش تبان لينا لا طونجونس ديال واحد ليليمون سور لو ميم اليمون. فوالا ضربت لتحت في 7 اكس ضربتها الفوق في 7 اكس. تري بيان. وانا شنو كنعرف على طونجونس ديال واحد ليليمون سور هاد ليليمون براسو؟ عندي 7 اكس بانت لي هنا 7 اكس، دونك كنعرفها بانها كتساوي لا ليميت ديال اكس لوغس اكس طون فوا زيرو ديال طونجونت ديال 6 اكس سور 7 اكس ايتيكال 1. دونك ايتيكال 1 وي غنعوضها ب 1. وعندي انا هنايا شنو عندي؟ 7 اكس سور 4 اكس. غنحيد عليا هاد اكس الفوق و اكس لتحت مع جوج مرات غتبقى ليا 7 سور 4. 7 سور 4 فوا 1 ايتيكال 7 سور 4. تري بيان. حلو. سيادنا الحصه سالات كيف العاده. هنايا في اليوتيوب هاد لي زيكزومبل اللي شفناهم راهم ساهلين والدور ديالهم فقط باش نفهموا البرانسيپ ديال كالكول دي ليميت، لا اقل ولا اكثر. اما لي ليميت اللي غتلقاو في لو جور دو دوفوار كونترول اكزام راه ما عندهم حتى علاقه بهاد لي ليميت اللي شفنا هنايا، كلهم دي فورم انديتيرميني. وخصك تخرج من ديك لا فورم انديتيرميني عاد طبق هاد لي برانسيپ اللي شفنا حنايا، سينو ما راه ما كاين والو. وباش تعرف هاد لي تكنيك هادو ما تخافوش راني جمعت لكم عاوتاني كاع لي ليميت اللي كيكونوا كونترول دوفوار اي اكزامان في جروب لاصق. استعملنا فيهم دي تكنيك باش نخرجوا من فورم انديتيرميني، واللي هما بعض المرات كاينه دي كالكول دي ليميت اللي باش نخرج من ديك الفورم انديتيرميني غنستعملوا فيها فاكتوريزاسيون. ما تخرجلكش الا بفاكتوريزاسيون، سواء كتفاكتوريزي باكس لا راسين كاري دو اكس او راسين كوبيك دو اكس انسي دو سويت. كاينين دي كالكول دي ليميت اللي غنشوفوهم ما غادي يخرجوا لك الا من داك الفورم انديتيرميني باش تحسبهم الا بلي زوندوتيتي remarquable. A la puissance 3 moins b à la puissance 3, a plus 3 plus b plus 3, a à la puissance 4 moins b à la puissance 4 ou a plus b le tout au carré. كاين دي كالكول دي ليميت اللي غنستعملو فيهم الكونجوغي عاد باش يخرجوا لينا من ديك الفورم انديتيرميني عاد نحسبوهم. وكاين دي كالكول دي ليميت اللي غنستعملو فيهم ديفيزيون اوكليديان. اوتر تكنيك كاينه سيباراسيون دو دينوميناتور، يعني ما تحسبلكش حتى تسيباري الدينوميناتور ديال لا ليميت عاد تبان لك الحل ديالها كيفاش غادير تخرج من ديك فورم انديتيرميني. غنشوفوا الرومبلاسمون. كاين دي كالكول دي ليميت اللي ما يخرجولكش واخا تبقى تما تحماق معاهم الا ترومبلاسي واحد لو تيرم. وغنشوفوا اون اوتر تكنيك دي ليميت اللي غنكالكوليهم باستعمال لا فاكتوريزاسيون ديال بولينوم دو سكوند دوغري ax trinôme pardon de trinôme de second degré ax au carré plus bx plus c. وكاينين دي ليميت اللي خصك دير الميلونج ديال هاد لي تكنيك هادو. مثلا كاين دي ليميت اللي غنستعملوا فيهم لا ديفيزيون اوكليديان ونتبعوها لي دونتيتي روماركابل عاد تخرج لينا. وكاين دي كالكول دي ليميت اللي غنستعملوا فيهم لي دونتيتي روماركابل ونتبعوها بالكونجوغي عاد ممكن نحسبوها. كاين عاوتاني غنشوفوا دي ليميت اللي غنستعملوا فيهم فاكتوريزاسيون ونتبعوها بلي دونتيتي روماركابل ونتبعوها بالكونجوغي عاد يا ربي تخرج. وكاين دي ليميت اللي خصك تستعمل فيهم لي زيدونتيتي روماركابل بلس جوج المرات، يعني دير ايدونتيتي روماركابل وتعاود لي دونتيتي روماركابل المره الثانيه والكونجوغي جوج مرات عاد يخرج لك. ما تخافوش هادشي كامل راني جمعت لكم لي ليميت برينسيپ ليميت اللي تحطوا في كونترول دوفوار اكزامان في جروب لاصق. الحصه سالات غتوجهوا مباشره للجروب لاصق، واللي مازال ملتحق بنا سهله صيفط ليا كلمه لاصق عبر الجوال. هيا بنا. سلام.